جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. في هذا الدليل سنستعرض كيفية تغيير بطارية لابتوب لينوفو ثينكباد X1 خطوة بخطوة. إذا كنت تواجه مشاكل في عمر البطارية أو إذا كانت البطارية لا تعمل بشكل جيد، فإن استبدالها قد يكون الحل الأمثل. قبل البدء، تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة: مفك براغي، بطارية جديدة متوافقة، وقاعدة عمل مناسبة. تحديد المشكلة. قبل أن تبدأ في تغيير البطارية، تحقق من حالة البطارية الحالية. يمكنك استخدام برامج مثل HW Monitor أو باتري فوفيو لفحص حالة البطارية. إذا كانت البطارية قديمة أو تعاني من مشاكل، فقد حان الوقت لاستبدالها. شراء البطارية الجديدة. تأكد من شراء بطارية أصلية أو متوافقة مع جهاز لينوفو ثينكباد X1. يمكنك البحث في المتاجر المحلية أو عبر الإنترنت للعثور على البطارية المناسبة. عادة ما يتراوح سعر البطارية الجديدة بين 40 و$100 حسب النوع والمصدر. إيقاف تشغيل الجهاز. قبل البدء في عملية الاستبدال، تأكد من إيقاف تشغيل اللابتوب وفصل جميع الكابلات. فتح الغطاء الخلفي. استخدم مفك البراغي لفك البراغي في الغطاء الخلفي للجهاز. احرص على تخزين البراغي في مكان آمن لتجنب فقدانها. إزالة البطارية القديمة. بعد فتح الغطاء، ستجد البطارية موصولة بالجهاز. قم بفصل كابل البطارية برفق ثم أزل البطارية من مكانها. تأكد من توخي الحذر أثناء هذه العملية لتجنب تلف أي مكونات أخرى. تركيب البطارية الجديدة. ضع البطارية الجديدة في المكان المخصص لها، ثم قم بتوصيل كابل البطارية. تأكد من أن كل شيء مثبت بشكل جيد. إغلاق الغطاء الخلفي. بعد التأكد من أن البطارية الجديدة مثبتة بشكل صحيح، قم بإعادة تركيب الغطاء الخلفي وثبت البراغي. تشغيل الجهاز. قم بتشغيل اللابتوب وتحقق من أن البطارية تعمل بشكل جيد. يمكنك استخدام البرامج التي ذكرتها سابقا لفحص حالة البطارية الجديدة. إذا كنت غير مرتاح للقيام بهذه الخطوات بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها، حيث يمكن لفنيين المحترفين فحص جهازك وتحديد المشكلة. كما نقدم أيضا خدمة الاستلام من المنزل لتسهيل العملية عليك. تواصلوا معنا لمعرفة المزيد عن الأسعار قبل الإصلاح، والتي تختلف بناء على طبيعة الخدمة المطلوبة. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.